حتى بعد ما عرفت القيادة الأمريكية مساء الصين للسيطرة على ولو جزء بسيط من الثروات اللي موجودة في القطب الشمالي الغني بالموارد، لقيت نفسها فجأة قصاد حقيقة صادمة. أمريكا متأخرة جدا في صناعة السفن، وخصوصا كساحات الجليد القطبية اللي الصين بدأت تزود أعدادها عندها، وحتى اللي عند أمريكا دلوقتي قليل جدا ويكاد يكون متهالك. ومعظم محاولات ترامب لإنعاش صناعة السفن الأمريكية اللي تقريبا اندثرت تماما عنده بقت كلها بالفشل، على عكس الصينيين والكوريين واليابانيين. فالصين دلوقتي بقت رقم واحد في صناعة السفن بفرق سنين ضوئية عن الولايات المتحدة. ما اكتفاش الصينيين بس بالرد على أمريكا برسوم وإجراءات جمركية مماثلة، لكنهم حطوهم قصاد الأمر الواقع وظهروا قدامهم في القطب الشمالي في رسالة مفادها إحنا هنا وهنفضل هنا. والسفن الأمريكية كانت شايفاهم وعارفة إن هم دخلوا بدون أي تنسيق مع الجهات المسؤولة، لكنهم ما قدروش يعملوا أي حاجة. لكن ده مش معناه إن أمريكا ساكتة، وده ما خلاش قدامها غير حل واحد بس: صفقة كبيرة بين